عمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا اليوم جايين نطالب بحقوقنا ونطالب بدم سبايكر. احنا مو عراقيين، نريد نعيش، نريد نشوف حياتنا. ليش بس ما يعيشون؟ هاي وزيرة المدارس منين نجيب فلوس؟ يردون على كل كتاب 25، منين نجيب؟ المظلوم منين يجيب؟ هم ظالمينا بعد الأجل، يعني منين نجيب فلوس؟ أبي حالة إيه نشاط، إذا فلوسنا عندهم منين نجيب؟ النفط ده يبيعوه وياخذوه لهم، دمروه للشعب، دمروه للشعب، موتوه من الجوع، يعني بعد ايش يردون منهم؟ اشو هجرونا، اشو جابوا الدواعش، بهدلونا، يعني بعد ايش يردون؟ احنا مو عراقيين، منين جايين؟ منين جايين؟ من غير الدول؟ هاي امريكا عمرها 18 سنة بعد عندها سيارة وبيت، واحنا للخير، احنا نريد حقوقنا، نريد حقوقنا. من تاخذ حقوقنا؟ ناخذها من دول الحرامية، كوما حرامية. رئيس البرلمان خليه يطلع، لو هم اشباع خليه يطلع واحد من عندهم يشوف الشعب، الشعب سبع، الشعب ما يخاف، الشعب بعد ما يسكت على الظالمين، كوما ظالمين بالخضراء، موتونا من الجوع. حيدر العبادي صار له سنتين ما ادري 3 سنين، ايش سوالنا؟ اشو اول ما طبطب داعش وياه، يعني مين اجى داعش؟ هم اساس الدواعش، هم البرلمان، هم الباقون، هم جابوا داعش، هم جابوا داعش. ابوك عايش؟ ابويا ما والدتك عايشة؟ ايه انا معيشة. انت معيشة؟ ايه. طبعا من الصبح لليل تشتغل بين مسافة؟ ايه. ايش قد حصل تقريبا؟ احصل 10 5 وهذول اذا مو 40 مليون في الشهر، الله يا الله، 40 مليون في الشهر لمن داير؟ 10,000 وانا 10,000. هذا الشعب المظلوم، الشعب ابو الخيرات يبيع، الشعب ابو الخيرات. وهاي شنو ذنبنا يعني؟ اعتصمت؟ ايه اعتصمت. طالبت اعتصمنا، طالبنا بدم سبايكر وطالبنا بحقوقنا. دم سبايكر وين راح؟ ابرياء، كل واحد عمره 24 سنة، عمره 23 سنة. من باعهم؟ المالكي وربعه. سلام الجبوري، سلام الجبوري هو الباع موصل، اكو غيره باع موصل؟ انطيني واحد باع موصل. يا معلومة الزين بالطالبية، اذن اللي بيوته التعبان. ها؟ فضلة فضلة. نعمة الحمد لله والشكر. ايش فيها العشرة هواي؟ الحمد لله والشكر. ارهابيين هذول، الدولة ارهابية حاطين احنا.